بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على النبي محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. البنات السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ اهلا وسهلا البنيات الجداد والقدام والمتتبعين ديولي القدام والجداد، مرحبا والف مرحبا وشكرا الاحترامات وشكرا شكرا شكرا الدعم اللي كتدعموني والكومونتيرات والكلمات الزوينين الحلوين ديالكم، وشكرا لكم بزاف بنياتي، وكنموت عليكم، كنبغيكم، كنحبكم، وشكرا بزاف البنيات الحلوين، البنيات الزوينات اللي كتدعموني واللي كتقولوا لي الكومونتيرات الزوينين وكنسمع منكم على الكلام الحلو. مرحبا والف مرحبا بكم. الدول العربيه الخارجيه، خوتنا العرب كلهم جميعا، الله يسر لكم، الله يدخل عليكم هذا رمضان بخير وعلى خير والتيسير يا ربي الحبيب. يا بنياتي وليداتي مرحبا بكم، واللي يفتح فيديو يلا يفتح ليه باب الخير والتيسير ويعطيكم لي ناويين في خواطركم يا ربي الحبيب. واليوم كبير عند الله، اليوم الجمعة، نتمنى من الله ييسر لكم كاملين بنياتي، الله ييسر لكم، واللي نوى شي حاجه الله يعطيها ليه، واللي بغى شي حاجه شي نجاح الله ينجحه، واللي بغات زواج الله يكمل ليها، واللي بغات تولد الله يفتح عليها الباب الرزق والتيسير يا ربي الحبيب. بنياتي وليدات تنبغيكم وكنموت عليكم، كنبغيكم بزاف بنياتي، كنبغيكم وكنحترمكم وكتحترموني، الحمد لله والشكر لله. ما عمرني سمعت شي طاقه سلبيه من عند شي حد، الحمد لله. كتكتبوا لي الكلمات الزوينين، الكومنتيرات زوينين، مرحبا، وكنعطيكم انا الوصيفات الزوينين البنات. بنياتي وليداتي كنبغيكم، والله ييسر لكم بنياتي كلكم، واللي بغى شي حاجه الله يقضيها ليه. واليوم جبت لكم وصفه زوينه زوينه بزاف ديال فتح النصيب، وكتحل العكوسات والنحوسات وتفتح لك نصيبك للزواج البنيات. اللي بغات شي زواج الله يجعل ربي يفتح لها الباب، والله يجعل ربي يسقم سعدهم كاملين. اللي مجوجه الله ييسر لها مع وليداتها، واللي بغات شي زمان يسلك معاها الله يجعل ربي يعطيه ليها يا ربي الحبيب، يا ربي الحبيب. وانا كنتمنى من الله نلقاكم بخير وعلى خير ونتمنى من الله اللي دار وصفاتي يكمل ليه ربي ويسر ليه ان شاء الله. هذه وصفه سهله ومزيانه لفتح النصيب، لطرد النحس، لطرد النحوسات والعكوسات، فيبقاوش عندكم بنيتي. كل شيء باذن الله تبارك وتعالى. اللي درتي فيها يدك وتوضيتي وصليتي وقريتي القران ودرتي 2 ركعات لله في سبيل الله، الحاجات كيتقضاو راه غيتقضاو ليكم بنياتي. اللي بغى شي حاجه الله يقضيها ليه. هذه على الحامض، هذه حامضه كنديروا فيها هاد الاعشاب، كتبخروا بها، كتجيب الله فتح النصيب للزواج مزيانه، كتحيد الطاقه السلبيه، كتحيد لا عندك شي نحس ولا شي عكس. هذه زوينه بزاف بنياتي. غنديرو فيها واحد الاعشاب زوينين. هذا بنياتي القزبر اليابس مطحون، هانتي كنديروا ليه بحال هكا. هذا القزبر اليابس المطحون، هانتي. هذه القرفه، القرفه مطحونه، هانتو بنياتي. هذه القرفه راه مزيانه مزيانه، هاد القرفه بزاف، وهاد القزبر تيحيدوا الطاقه السلبيه في هاد العواشر، راه مزيانين بنياتي بزاف. عمروا بهم هاد الحامضه، هانتي. المكونات زوينين، المكونات ساهلين وبساطة بنياتي، مكونات رائعين بزاف ورائعين. ها القزبر المطحون، ها القرفة، كتعمري هاد الحامضة وكديري فيها بنيتي هاد 7 القرنفلات، سبعة القرنفلات. القرنفل وهادشي كله ريحته طيبة، ريحته طيبة بزاف البنيات، ورائعين وكيحيدوا الطاقة السلبية. 7 القرنفلات، ها 7 القرنفلات، درنا 7 القرنفلات. كديري الورد، وريدات، ها الوريدات، الورد ريحته زوينه، القرنفل ريحته زوينه، القرفه ريحتها زوينه، كلشي هادشي كيحيد الطاقه السلبيه. هاد العواشر بنياتي الا درتو شي حاجه كتبقى لكم ان شاء الله تدور لكم العام في هاد العواشر. هانتي هادي الحامضه، كتشدي بنياتي بسم الله توكلتوا على الله، كديروا هادي الثومه، هاد الثومه راه مزيانه مزيانه، كتجلب الخطاب وكتجلب الرزق وكتجلب الخير وكتحيد الطاقه السلبيه وكتحيد العكوسات. هاد الثومه راه واعره، هاد الثومه راه فيها كل من بغيتيها، راه فيها بسم الله، بسم الله. هادي ملي ديريها لها بحال هكا، ملي تخشي هادو 3 الفصوص ديال الثومه في هاد الحامضه بنياتي،
كتقولي بسم الله توكلت على الله. ها الحامضه، ها هما الحامضه بنياتي عمرت، درنا فيها الثومه، درنا فيها القرنفل، درنا فيها الورد. كتشديها بحال هكا، كتحطيها، كتشعلي المجمر، كدير العافيه، كتكون زاهره بزاف. العافيه كتزهر بنياتي، هذه العافيه كتكون شاعله بزاف. كتحطيها، كتكوني مضيه ومصليه، كديريها تحتك وتفرقي رجليك، وكتخليها في العافيه تطلق. كلهم الاعشاب يتحرقوا، وهاد الثومه وكل شيء راه كتجلب الرزق وكتطرد النحس وكتطرد العكوسات وكتجلب لك الحظ وكتجلب لك الخطاب. قول لها الثومه يا الثومه، الناس يقولوا لك الثومه وانا نقول لك لالاك الثومه، يجوني الخطاب من كل حومه. وش عليها بنيتاتي، ديروها في المجمر وتبخروا بها يوم الخميس ويوم الجمعه، راها مزيانه ورائعه رائعه بزاف بنياتي. هاك ديروا ليها. ها انت التومه يا التومه، الناس يقولوا ليك التومه وانا نقول لك لالاك التومه، يجوني الخطاب من كل حومه. وديريها بنيتي وش عليها، وما غيكون على الخير ان شاء الله. الله ييسر لكم، الله اللي دار شي حاجه، الله اللي نوى شي حاجه الله يعطيها ليه، واللي نوى شي خير الله ييسرو ليه. وراه زوينه بنياتي، زوينه بزاف. هاد الحامضه، الحامضه مزيانه حتى هي، ها انت ريحه طيبه. القرنفل، القزبر مطحون، القرفه، هذا راه بخور رائع. بهاد العواشر راه رائع بزاف، تبقى لك من العام حتى العام، وكتجلب الرزق وكتجيب الحظ بزاف بزاف بزاف. كتحيد النحوسات وكتجلب لك الحظ ديالك. وكيجو الثومه كتجلب الخطاب وكتجلب لك الرزق للبيت. تبخروا بها بنيتي، راه مزيانه ورائعه بزاف. ونتمنى من الله تصدق ليكم ويكون كلكم تكونوا بخير وعلى خير. عبدوها بسم الله وتوكلتوا على الله، وربي راه كيكمل وكيسر. تكونوا مضيات مصليات، تلقي شعرك وتبخري بهذه لجلب الحظ وتحيد لك النحوسات والعكوسات من حياتك. ونتمنى من الله، الله يجيبها لك، يدخلها عليكم بالخير والتيسير، وباش ما نويتو وباش ما تمنيتو، لا كبير ولا صغير، نساء ورجال، كل شي، البنات والولاد كلهم حبابي، كلهم خوتي، كلهم كنبغيهم، كلهم كنموت عليكم، كلكم كنحبكم. اخوتنا العرب، يا ربي هادي تدخل عليكم بالرزق وبالتيسير، والله ييسر ليكم. ودعموني يا بنياتي وديروا لي اللايك. ونتمنى من الله يا بنياتي تكونوا بخير وعلى خير في هاد العواشر يا ربي لك حبيب. ديروها بنيتي هادي في شعبان، راه مزيانه ديال شعبان، ديروها راه مزيانه بزاف. ايوا السلام عليكم بنياتي، الله ييسر ليكم.